السلام عليكم ميناسان كونيتشوا، مرحبا بكم في قناة حد في اليابان. فيديو النهارده هو هتكلم فيه عن موضوع مهم جدا بالنسبه لنا كلنا، وكمان عملت الموضوع ده اللي عايزين يعرفوا مثلا رأي اليابان ايه في اللي بيحصل ده كله لفلسطين والاوضاع الحاليه. هو النهارده اللي هو يوم الجمعه، ان واخده الفيديو ده يوم الجمعه، والحاجات دي كلها تكون من يوم الجمعه ليه قبل كده. انا هجيب لكم الموضوع من الاول. طبعا في الاول خالص الموضوع بدأ، طبعا جت الاخبار بقى متتابعه جدا يعني ورا بعضها ورا بعضها، ان بقى طبعا ان حماس ضربت مش عارفه ايه واسرائيل، وان هي غلبانه واعتدت على المستوطنين وهم عاملين حفله راقصه والكلام ده كله. وطبعا بقى فكروا الناس ان هم هجموا عليهم عشان هم عاملين حفله راقصه. ازاي يعني هجموا عليهم عشان بس حفله غنائيه ولا حاجه من الحاجات دي يعني؟ فمعظم الاخبار بتاعتهم كانت هي من الناحيه دي، ان هي الجهه اللي هي الحماس عماله ايه تقتل فيهم. وطبعا بقى جميل على الوتر اللي هو الحساس اللي يعني بيضايق اي حد، طبعا الاطفال قعدوا يقولوا ده كل 100 واحد بيقتلوا 40 طفل وكده. طبعا بقى وجايبين حاجات ويصورهم ومطلعين بقى اسرائيل ان هي ايه المسكينه خالص. طبعا الناس كلها طبعا بتتعاطف مع اسرائيل، ازاي وده ارهاب ومش ارهاب والجماعه الارهابيه والحاجات دي كلها. فطبعا كان معظم الراي طبعا ان هم ضد الجماعه المقاومه اللي هي حماس. فشايفين ان هو دون طبعا حاجه مش حلوه خالص، وكانوا معظم الراي في المجموعه دي. بعد كده طبعا بتتطور الاحداث واحده بواحده. بدأ بعد كده ان الاعلام بقى يزيد قوي في الموضوع من ناحيه اللي هو اسرائيل، ويعمل كمان في اخبار زائفه. يعني انا شفت خبر مثلا كان زائف، وهم جايبين هو زائف، جايبين ان في مصر وقالوا ان هو حماس هبطت بالمظلات على اسرائيل وبتهجم عليهم. وكان الخبر ده اصلا ملهوش اي اساس من الصحه، وكان نازل على التويتر. وطلع ان اصلا المكان ده كان في مصر، وتقريبا كان فيه اللي هو تمارين اللي هو الكليه الحربيه. فبعد كده نزلوا الخبر وقالوا ان ده خبر فيك. وطبعا قالوا ان تويتر لازم تاخد بالها من الاخبار كويس وما تنزلش اي اخبار اللي هي بتكون فيك وكده. بدات الناس في التعليقات تقول الله ده اخبار كده فيك، طب احنا دلوقتي هنصدق مين؟ وبدا في حالة شوية من الشك، بدأت تشك في اللي هو الإعلام وفي اللي هو الجانب الإسرائيلي. طبعا بعد كده قعدوا يقولوا طب احنا دلوقتي بنسمع كل ده من الجانب الإسرائيلي بس، طب بالنسبة لفلسطين ايه أخبارها؟ كان كل ده لسه بيتكلموا عن إسرائيل المهزومة، إسرائيل الغلبانة، إسرائيل اللي هي اتغدر بيها. وطبعا بقى قصص وروايات ويجيبوا في ناس وحكاياتهم كده وحاجات يعني. فبدأت الناس ان هي بتشكك وبتسأل عن الجانب الفلسطيني، طب هم أخبارهم ايه دلوقتي؟ بدأ بعد كده إسرائيل بتضرب بغل وبجرأة قوي، ان هي زي ما تكون بتدافع عن نفسها يعني، او هي زي ما بتقول كده ان هي بتدافع عن نفسها وعن ارضها. فبدأت تضرب بقى في اللي هو فلسطينيين بتوحش زي ما احنا طبعا بنشوف في الفترة دي، وبيضربوا فيهم جامد وبيقتلوا الحاجات دي كلها. بدأت تظهر بقى اللي هو الجانب الفلسطيني في الإعلام، ويوصل هنا في اليابان بدأ طبعا التعاطف مع فلسطين. فبدأت طبعا إسرائيل تعمل كمان اللي هو الجانب بقى اللي هو الغير إنساني خالص. انا مش عارفه اصلا حقوق الانسان يعني سايب الحاجات دي كلها ازاي، ان هو يحرموهم الميه والاكل والحصار والحاجات دي كلها والكهرباء. طبعا ده شيء يعني فظيع بجد. فبدأ الناس يتعاطفوا اكتر مع الفلسطينيين واهل الفلسطينيين. طب انتم مثلا مشكلتكم مع اللي هي مجموعه حماس، طب ايه ذنب اللي هم المواطنين الفلسطينيين الغلابه؟ ايه ذنب الاطفال؟ ايه ذنب الناس دي كلها ان انتوا تقتلوا فيهم وان انتوا تموتوهم وان انتوا تحرموهم من الاكل والشرب والكهرباء وكل دون؟ طبعا بدأ التعاطف مع الفلسطينيين يكبر اكتر. اليابان بقت اللي هو بتدعم او بتساعد فلسطين اللي هو الشعب الفلسطيني، وبتبقى مثلا باللي هو المساعدات الماليه. فراحت طبعا اسرائيل انت ازاي اليابان ان هي مثلا تساعد الشعب اللي هو الفلسطيني؟ ده الشعب ده او اللي هو الفلسطيني الجانب دون هو اللي غدر واعتدى على اسرائيل. خلي بالك يا يابان انت بتعملي ايه، واللي انت بتعمليه ده غلط. راحت اليابان ردت قالت انا مش بدعم اللي هو مجموعه حماس، انما انا دلوقتي بدعم اللي هو الشعب او اللي هم الفلسطينيين اللي هم محتاجين مساعده فعلا. بدأت بعد كده بقى الموضوع بتكبر اكتر، ان هو التعاطف مع الشعب الفلسطيني بيزيد اكتر واكتر كل ما بيزيد الاخبار ان هم اسرائيل مش عايزه تمتنع وتتوقف عن الضرب وعماله بتقتل فيهم، وعدد الجرحى والمصابين والقتلى بيزيدوا كتير قوي في فلسطين. فبدأ طبعا الجانب او التعاطف مع فلسطين بيزيد اكتر. ويمكن بعد كده اللي عمل انقلاب شويه في الموازين لما اسرائيل ان هي ضربت في اللي هو في سوريا مطار حلب ودمشق، ضربت في المطارين دول. بقت الناس
الناس كلها بتسأل سوريا طب ليه؟ انت دلوقتي مشكلتك قلتي مع حماس مع فلسطين، انت دلوقتي بتضربي في اللي هو سوريا ليه؟ بقت الناس كلها بتتسأل انت دلوقتي هدفك ايه؟ طب انت دلوقتي مثلا بتشتكي او ان انت مثلا بتقولي عن حماس دي مجموعة ارهابية، طب ما انت بتعملي زيها، انت دلوقتي نفس الكلام، انت عايزة حرب. كل التعليقات بقت بالنفس كده، انت اللي هي اسرائيل دي عايزه ايه؟ بيفكروا ازاي؟ انتوا كده بتعتدوا، انتوا كده غلطانين، انتوا كده بتبدأ الحرب. وطبعا كله يبدأ ان هو يقول هتحصل حرب اقليميه لما اسرائيل تبدأ ان هي تحارب. طبعا بتحارب مثلا فلسطين، بعد كده تحارب سوريا، تحارب لبنان، بعد كده تدخل في منطقه الشرق الاوسط كلها وتعمل حرب اقليميه. وبعد كده طبعا لو الحرب الاقليميه دي حصلت هتحصل حرب عالميه ثالثه، وقالوا ان هم كده حياتهم هتنتهي. فمعظم التعليقات كانت ان هي طبعا بتنتقد اسرائيل تماما عن افعالها اللي هي بتعملها دي، ان هي عايزه ايه في الاخر؟ يعني هي عايزه حرب. طب دي بقى كانت نيتك من الاول ان انت عايزه حرب؟ انت مثلا مشكلتك في جانب وانت بتتوغلي وبتعملي حاجات تانية خالص. انت كده الجانب اللي هو اليمين، الجانب اليمين اللي هو بيبقى شخص مثلا متعصب جدا فبيقول عليه الجانب اليمين. طبعا مش كل الناس كلها بتبقى تفكر بنفس الطريقه، بس معظم يعني معظم اللي هم شافوا الوضع الاخير بقوا رايهم بالراي ده. لكن في الاول وفي الاخر هنقول موقف ايه اليابان من اللي بيحصل ده كله. اليابان ما بتقدرش ان هي تقول انا مع كذا ولا مع كذا، لان في اسباب تمنعها ان هي تعمل كده. بسبب ايه؟ اول حاجه بسبب ان هي مثلا تعارض اسرائيل وتقول انا ضد اسرائيل او كده. لا، انا عارفه طبعا ان اسرائيل معناها امريكا. انت عارفين طبعا حصلت اللي هي الحرب اللي حصلت في اليابان قبل كده، وامريكا اللي هي راحت ضرباها بالنووي والكلام اللي حصل ده كله. طبعا منعوا ان هو اليابان تعمل جيش اللي هو الهجوم، بقى فيها جيش داخلي الدفاع بس. وكمان امريكا قالت لا، ده احنا هنحط قواعد هنا في اليابان عشان نحميكم ومحدش يعتدي عليكم والكلام ده كله. هو طبعا في الاصل يعني ان هو تحت تكون سيطرتهم وتحت عينيهم. فكمان اليابان لها اعداء من ناحيه قريبه جدا زي الصين، زي كوريا الشماليه، فبتخاف من الناحيه القريبه ممكن يحصل منهم الهجوم، وهي طبعا ما عندهاش اللي هو الهجوم او كده شديد. فبتعتبر ان امريكا بقى انا ايه، انا اللي هحميكي، انا اللي ايه، انا اللي هدافع عنك والحاجات دي كلها. فطبعا اليابان مش عايزه تعارض او تخسر امريكا من ناحيه، ومن الناحيه الاخرى ان طبعا الشرق الاوسط ليها طبعا بيزنس كتير وتعاملات تجاريه، وخاصه ان اليابان بتعتمد في الغاز بتاعها او البترول، يعني من الشرق الاوسط 90% تقريبا من اللي بتاخده. فطبعا انها تخسر برضك الدول اللي هو العربيه او كده، ده بالنسبه لها صعب. فهي مش عايزه تخسر كده او تخسر كده، فبتقول ان هي الناس تعيشوا في سلام، ومش عايزه ان هي تدي رأيها في حاجة من الحاجتين. لكن الحاجة اللي هم متفقين عليها ان الشعب الفلسطيني اللي هو الشعب ذات نفسه المفروض يتقدم له مساعدات، والمفروض ان الحرب دي تخلص بسلام. فهو ده تقريبا مختصر اللي بيفكروا فيه اللي هو اليابان مثلا كشعب او كحكومة او كده. ولكن طبعا ده برضك من ناحيه اللي هو البحثي انا، او ان انا بشوف الاخبار على طول وبتابع ومثلا بقرا المقالات والحاجات دي كلها. فده اللي انا جمعته. بالنسبه لي طبعا انا حزينه جدا، واكيد طبعا كلنا بنشعر بالحزن بسبب اللي بيحصل لاخواننا في فلسطين. وطبعا بندعي لهم ليل ونهار ان شاء الله يا ربنا ينصرهم ويحمي بلادنا كلها يا رب العالمين. وان شاء الله متفائله خير ان شاء الله القادم احسن بكتير باذن الله تعالى. فاتمنى منكم ان انتوا تدعوا وتستمروا في الدعاء لشعب فلسطين، وربنا ينصرنا جميعا عليهم يا رب امين. بس كده، هو ده كان فيديو النهارده، وشكرا لكم، مع السلامه.